شوفوا البنات، راني نعاود les stories تاعي، راني نشوف قالت لي ماما عندك واحد الحس. شوفوا la voix تاعي ماشي شابه، mais au moins ليكم ال mouvement. ايه ولا لا؟ لا، اللي وحده مديكوتيا ولا راهي تتفرج في les stories تاعي، وحده تضحك، وحده راني تشوف فيا bizarre، وحده كيفاش جاي تشوف فيا. المهم حسي ماشي شباب، المهم راني ندير لكم ال mouvement. ايه ولا لا؟ لا، انا نسيت طاجين زيتو، نسيتو كاع ما بيش ولا طاب لا ما طاب. شو حط فيه؟ يرحم بابك. وسبب بيناتناش. نديرك عليا ازهر الخداع، ازهر الحقار، الخداع والحقار كيف كيف. انا من الداخل راني نقدي.